بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة. سبحان الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى سبحان الله ما شاء الله. وقال لهم خزنتها سبحان الله سبحان الله. دیو پہ کر سب دیو پہ.
ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. صدق الله